والسلام عليكم. وعليكم السلام. او كي داير السي ابراهيم؟ شكون ابراهيم؟ ابراهيم ولد الحاج صالح هذا. لا سيدي، النمرة غلط. شكون اللي غلط؟ النمرة. مالها؟ غلط. وعلاش؟ الحاج، دابا انت عيطتي لابراهيم. اييه. وانا ماشي هو ابراهيم. وشكون انت؟ واش انت معيط ليا وكتسولني شكون انت؟ وراه خاصني نعرفك شكون انت. وراه قلت لك هذاك السي ابراهيم اللي معيط لي راه ماشي هو انا. علاش مجاوبني؟ وحيت انت صونيتي عليا. صافي، عاد صونيت عليك تجاوبني. تليفوني صونا، خاصني نجاوب. وتجاوب شي واحد ما كتعرفوش؟ ايوا انت تعيط لشي واحد ما كتعرفوش. الحاج، انا ماشي هو ابراهيم، انا عزيز. شكون عزيز؟ ولا عيطتي ليه دابا؟ وانا ما كنعرف حتى واحد سميتو عزيز باش نعيط ليه. داكشي علاش قلت لك النمرة غلط. دابا انت ماشي هو ابراهيم؟ انا عزيز. وابراهيم فين هو؟ ابراهيم عيط ليه في نمرتو غيجاوبك. وانا عيطت ليه وجاوبتيني انت. حيت عيطتي ليا في نمرتي. دابا واش نمرت ابراهيم اللي عندك ولا نمرتك انت اللي عند ابراهيم؟ نمرت ابراهيم عند ابراهيم ونمرتي انا عندي انا. ايه، ولكن انا عيطت لابراهيم جاوبتيني انت. راك غلطتي في النمرة. غلطت في النمرة ولا غلطت في ابراهيم؟ الحاج، غتمشي قبل ما نغلط فيك. دابا شكون فينا اللي غلط؟ حتى واحد فينا ما غلط. وشكون اللي غلط؟ ابراهيم. وهاد ابراهيم راه خاصو يتحاسب على هاد الغلط.